انا جاي اعطيكي هدول وبكره بجيب لك كمان. شو هدول؟ مصاري؟ انت جاي لهون مشان تعطيني مصاري؟ انت ما لازم تعيشي هون لحالك، انا بكره بشتري لك بيت مشان تسكني فيه. تعالي معي عاوزتك. اسمعيني منيح، أنا بعترف إني غلطت غلطة كبيرة، بس هذا مو معناته أبداً إنك تهينيني. مرة واحدة بس غلطتي؟ إيه مرة واحدة، وكانت غلطة عمري يوم اللي تجوزت أنور، بس بعد هيك أنا ما عاد إلي ذنب. عبير، أنا سامحتك يوم اللي استقبلتيني بجفا، بس هلأ أبداً ما رح سامحك. أنت أهنتيني، بدك تعطيني مصاري؟ لكن شو بدك يعني أعمل لك؟ أنا مستعدة أعمل اللي بدك إياه، بس بعدي عني وعن عمتي. عمتي بدها إياكي تيجي تسكني معها من خوفها لتاخديني منها. آخذك منها؟ ولك أنت بنتي، أنت بنتي وإلي عليك حق. حق؟ حقك على أولادك من أنور اللي ربيتيهم وهربتي معهم، فتحوا عيونهم لقوكي معهم، عم تسمعيني؟ معهم، بس أنت هلأ مانك معهم، أنت تركتيهم مثل ما تركتيني. أنت مستحيل تكوني أم، مستحيل. أنت مالك حق على حدا، أنت مالك أم. عم تضربيني؟ وبقطع لسانك كمان قبل ما تحاكميني وتحكمي علي. سألي ليش هيك عملت، تأكدي إذا كنت أنا أم ولا لا. قلت لك ما بدي حاسبك ولا حاكمك، ولا بدي منك شيء، ولا عندي شيء أعطيك إياه. بعدي عني وعن عمتي وأنا بألف خير. بعد عنك؟ لا، أنت بنتي، ضناي، أنت حبيبة قلبي وعمري. نسيتي يا عبير؟ نسيتي لما كنت أقعد ولعبك؟ نسيتي لما كنت أمرض لمرضك وأسهر عليكي؟ نسيتي؟ ربيتك يا بنتي كل شبر بنتر. طيب ماشي، أنا ربيتك 10 سنين، ومدام هند كمان ربتك 10 سنين. أنا قبلاني، عامليني مثل ما بتعامليها. لا، أنت كنتي مجبورة، بس هي لا. أنا كنت مجبورة بكل شيء عملته. عدي يا بنتي، عدي لحتى أحكي لك كل شيء. ما بدي أسمعك. لا بدك تسمعي لي وغصبا عنك كمان. يا دار.